هلا والله بالشباب، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، مثل ما جاي تشوفون راح نحمل لعبة مهكرة. فهاي الشباب راح نحل مشاكل اللعبة المهكرة اللي تعانون بيها. اول شي تجي تعلق له وتقول لي يابا اللعبة ما تشتغل، هي اللعبة، ويجون يقولون ان تحتاج نت قوي. لا، هي ما تحتاج نت قوي، اللعبة تشتغل باوقات، يعني باوقات يعني 12 وبالليل والفجر. فيا شباب هاي اللعبة ما تحتاج اي نت قوي. فهاي مشاكلها هي انه يصير عليها load، وال load اذا انتم ما تعرفون ال load شنو هو، ال load يعني هواي يلعبونه فيتوقف ال server مالها لمدة يعني ساعات، فما عارفين ايش قد. فيا شباب هاي اللعبة تحميلها بالوصف، حملوها وراح اخليكم كم هجمة، ولا تنسى بال like والاشتراك. في امان الله. Doesn't tear you apart. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like me to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing.